خيرا تعقى هل أخطأ فيها من نطقا، خيرا تعمل أجرا تلقى من أعطى لله وصقا. هل أخطأ فيها من نطقا، خيرا لله وصدقا. يغرس خيرا يبقي أثرا ينشر في الأرجاء العبقا، معطاء لا يرجو إلا رزقا. لا يدخل في النية أبدا من أبحر في النية غرقا، فاعمل خيرا تلقى أجرا واجعل روحك دوما أنقى. لا تسقي الناس سوى خير فكما تسقي فغدا تسقى. لا تحقر